السلام عليكم. في إطار تتمة الدرس الرابع من سلسلة LearnDM POL، نقوم الآن بالإجابة على السؤال الثاني في رياج دان بوطو في جزئه الثاني. السؤال الثاني اللي هو لو ديمونسيونمون دي بوطو بريكات. غادي نستعنو فيه بطبيعة الحال بلا فورميل دو ديمونسيونمون دي بوطو اللي هي هذه هي الشكل التالي، وغادي نستعنو بلو طابلو دو سيكسيون داسي. نمشيو اول حاجه عندنا غادي نحسبو لي زارماتير لونجيتيدينال. عطاونا ان اي اللي هي 0.300 ميغا نيوتن. غادي عندنا لا لونغور اف est égal 0.7 fois 4,80. هذه هوتور نتاع لو بوطو تعطينا 3.36 متر. نمشيو نحسبو الكالكيل دي لونسمون. الكالكيل دي لونسمون هي لامدا est égal 2 راسين 3 fois LF على A اللي جبدناها من هنايا. نعوضو نديرو لابليكاسيون نيميريك نوجدو لامدا يساوي 38.79. غادي نماجوريو وناخدو لامدا ايتيغال 38.8. كنلاحظو 38.8 صغير على 50 جاية هنا، يعني من كتجي هنا غادي نمشيو في هاد لو سونس منا هنا وي. غادي نديرو هنايا نمشيو منا من موراها. شنو عندنا كوفيسيون الفا. كوفيسيون الفا كيساوي 0.85 على 1 زائد 0.2 و لامدا على 35 كاري. نديرو لابليكاسيون نيميريك كنصيبو الفا ايتيغال 0.681. من بعدها غادي نحسبو بي ار سويفون لا سيكسيون. لاحظوا معايا هادي ريكتونغولير وهادي سيركيلير. حنا عندنا ريكتونغولير غادي نمشيو نحسبو بهادي. هادي هي غادي نديرو بي ار الأ نعوضوها شحال عندنا 30 0.30 موان 0.03 فاكتور 0.30 موان 0.02 اللي هي 0.28 فوا 0.28 تعطينا بي ار 0.0784 متر كاري. من بعدها غادي نمشيو نحسبو لا سيكسيون تيوريك تي اش اللي هي العلاقة كالآتي: تي اش سي بيروليغال ك فوا ال على الفا موان بي ار فوا اف سي 28 على 0.9 غاما بي الكل غاما اس على اف او. نعوضو بابليكاسيون نيميريك نديرو التطبيق العددي. عندنا ك يساوي 1 هنا نورمالمون تجي 1 فوا 0.30 0.300. علاش 1؟ لأن عندنا لي شارج أبليكي أبري 90 يوم، أبليكي أبري 90 à 90 جور، مقسومة على ألفا اللي صبناها 0.681 موان 0.0784 فوا 28 على 0.9 فوا 1.5 الكل فوا 1.15 على 400 يعطينا ال تي اش يساوي ناقص 0.0034 متر كاري. نمشيو نحسبو الاسيكسيون مين اللي هي السيبيريور ديال ا اي و الأ 0.2%. سيكسيون ا مينيموم هي هادي كما قلنا افيك 4 اي كتساوي 4 فوا 4
فوا 0.30. عندنا لو بوطو كاري، عندو 4 نتاع لي بوطو كاري. عندنا هنا وهنا وهنا وهنا، هي 1 2 3 4 4 فوا 0.30 فوا 4 تعطينا 4.8 سنتيمتر كاري، حيت علاش اي هو البيريمتر تاع لو بوطو. 0.2 بي 0.2 هي هذه هي 0.2 بي على 100 اللي هي 0.2 فوا 30 كاري على 100 تعطينا 1.8 سنتيمتر كاري. بي هي لا سيرفاس ديال البوطو هنايا ا فوا ا، دونك ا مينيموم يساوي الماكسيموم ديال 4.8 سنتيم و 1.8 سنتيم. لاحظوا 4.8 هي الكبيرة، يعني ا مينيموم هي 4.8 سنتيم، وبما ان 4.8 كبيرة على هادي ناقص 0.034 غادي ناخدو هادي، يعني ا اس سي ايتيغال 4.8 سنتيم. 4.8 سنتيم. نمشيو لو طابلو ديال لي سيكسيون اللي كنا هضرنا عليه، ديال لي بار ديال لي سيكسيون. غادي نشوفو هاد القيمة ديال 4.8 فين تلاقاوها. نورمالمون خصنا توجور نشوفو واحد القيمة اللي كبر منها. نشوفو في 4 هنايا شحال عندنا 4.8 هنا 4.52 منقدروش ناخدوها. هنا 4.52 هنا 6.16 كبيرة و سيكوريتي، يعني ناخدوها 4. هاي اوطاديرونس ديال 14. هاي عندنا هنا، لاحظوا معايا غادي نديروها بقاو معايا هي باش تشوفوا. هنا عندنا 4 درنا اختاريناها، هاي 16 14 عفوا 14 هذه هي. يعني عندنا 4 ديال اوطاديرونس ديال 14 اللي سوا هي هذه 6.16 سنتيم. دابا حسبنا لي زارماتير لونجيتيدينال، نمشيو لي زارماتير ترانسفيرسال. عندنا في دو تي تيغال في دو ال ماكس سير 3. نديرو التطبيق العددي، حنا حسبنا 14 غادي نديرو 14 على 3 تعطينا 4.7 مليمتر. الماجوريمون اون برون في دو تي تولي 6 مليمتر، يعني الحديد اللي غادي نخدمو به لي كادر هو ديال 6. نحسبو ليسباس ديال لي كادر. عندنا العلاقة شتا كتقول تاع ليسباسمون تي تيغال مينيموم 0.40 سنتيم ا بليس 0.1 سنتيم 15 في دو ال مينيموم. عندنا هاد تي شو يساوي؟ نديرو التطبيق العددي ديال ليسباسمون يساوي المينيموم ديال 40 سنتيم هي هادي، وعندنا هنايا 30 سنتيم و 10 سنتيم هي 40، وهنا هادي كتعطينا 21 سنتيم. حنا غادي نماجوريو هادي نورمالمون غادي ناخدو تي ايتيغال 21، غادي نماجوريو و ناخدو بور سيكوريتي تي ايتيغال 20 سنتيم. إلى هنا انتهى السؤال الثاني ومن الجزء الثاني للدرس الرابع سلسلة الBAOL. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. من فضلك فعل الجرس ليصلك كل فيديو.